السلام عليكم، كيف حالكم نياتي؟ شن اموركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. في معلومة بسيطة لاحظتها هلبة، قلت والله إلا ما نقول لكم عليها. تمام، هي مفيدة وفي نفس الوقت نتيجتها حلوة، وهي حسيتها ليها أهمية بصراحة، بالذات في الشاهي. باهي طريقة الشاهي متاع اللوز وشاهي الكاكاوية. تمام، كيف يا أبلة حلومة؟ شنو اللغز اللي حطتيهولنا؟ هلبة مرات نلاحظ اللي يديروا في الشاهي العالة مثلا، والله شاهي على الغاز، جايهم ضيف والله كذا، يديروا له في الشاهي متاع الكاكاوية بالنعناع. تمام، لا، هذه معلومة غلط، معلومة غلط بصراحة، لأن هلبة لاحظتهم يقولوا لي لا كيف يا كبدي الشاهي متاع كاكاوية بالنعناع لازم. غلط يا ناس، شاهي كاكاوية عمره ما جاب النعناع، عمره ما يجيب النعناع بصراحة. يعني أني نعرف الحلاوات ديري لها النعناع، الشويهية متاع لما بتحطي حلاواتك تديري نعناع، تبدأ طويسة منعنعة ما شاء الله. لكن بالنسبة للشاهي الكاكاوية ما فيش نعناع ولا عطر، يبي سكر زايد، ديري له السكر متاعه يكون جنين مظبوط، يعني مش مكماس لا، لكن يبدأ سكر جنين. هذا شاهي كاكاوية. أما شاهي اللوز تطيروا تجنحوا يبي العطر. شاهي اللوز المزلط، نحكي على اللوز الأبيض المزلط، تمام. هذا اللوز مقلي، اللوز المقلي حتى هو يبي شاهي عادي، ما يبيش معاه لا عطر ولا نعناع، مقلي هيك يبي بروحه، شاهي بروحه. لكن اللوز المزلط زي اللوز الاخضر، زي اللوز المزلط لما تزلطيه في المية، احلاوته يا بنات بالعطر، بالعطر. انت تحبيه بي انت باش ما تديريه ديري عادي جدا، لكن هو اللوز المزلط الابيض المزلط لما يكون مزلط والا لوز اخضر يبي العطر. اللوز هذا المقلي لما تقليه يبي شاهي ساده، والسكر متاعها يكون مزبوط. الكاكاوية نفس الشيء. توا هلبة مرات نذوق يحطوا لي في الشاهي بالكاكاوية بالنعناع، شاهي كاكاوية يحطوا لي، يصب اللاحظ فين تبنن فيه بالنعناع، غلط والله، البنة متاعها تريح الكاكاوية. تمام، الشويهية متاع الحلاوات تبي نعناع، تبي نعناع، تبي نعناع بصراحة، تجيش طاسة هيك بالنعناع جنينة. لكن الكاكاوية بروحها شاهيها طبيعي، ما فيش لا نعناع ولا عطر. شاهي اللوز المزلط اللي هو اللوز الأخضر وإلا اللوز الأبيض، هو لما يكون مزلط يبي العطر، أحلاوته بالعطر، بالذات لما تنقعيه في المية، والمية هذيك تصبي فيها عطر. مية اللوز لما تزلطيه بيتية مثلا جايينك عويلة تاني يوم، تاخدي هذاك اللوز هو الابيض تزلطيه وتحطيه في فيزو وتصبي عليها مية مسقعة وتصبي عليه عطر وتعبيه عطر وتحطيه في الثلاجة، وحق لا اله الا الله تاني يوم ما تقولي اللي بنات البنة ابداع ابداع، تقولي مدايره شاهي لوز اخضر، هذاك الاخضر متاع اللي نشرو فيه. تمام، هذه معلومة قلت والله خاطري ننبه بها البنيات، خاطري هيك نقولها يعني، عرفتوا؟ وانتوا عادي جدا اللي خاطرها بتدير بالنعناع تدير، لكن اني معلومة خاطري ننزلها للبنيات، وانتوا رايكم وانتوا الاراء متاعكم، انتوا غير جربوا الطريقة هذه وراح تفيدكم باذن الله. وهي سليمتكم، اني خشن عارك من الاخير. هي سليمتكم.